الاغنية الجديدة، ركزوا وياي. اول حرف ال، يعني ال ال، يعني حرف الف. كلمتين، هي كلمتين. الكلمة الأولى دقيقة كم حرف، لحظة. 5 أحرف، 5. 5 أحرف. نعم. لك أنا ليش؟ هي كلمتين. الكلمة الأولى ألف، والكلمة الثانية بالأخير راء. شلون نعرفه؟ تمام أوكي. أول كلمة ألف، بخاف أقول الحرف الأخير راح يعرفون، خلي بس أتأكد. لحظة لحظة. لا لا مو أحباب، لا أستغرب. لا لا بس خلي هذا أضربه block. لحظة. أستغرب أستغرب. ها يا أستغرب، ليش تستغرب أصلا؟ ابعد، ابعاد الحبايب. ألف باء. العراب، لا لا. 6 أحرف هو. لحظة لحظة أتأكد، لحظة لحظة لحظة. تمام تأكدت من الشعر. نعم. لا راح أقوله، لا بعدين. 6 أحرف. شوفوا أنتوا أول شيء جاوبوا، إذا جاوبتوا كلمة الأولى، شوفوا اللي جاوب راح نطلع قست ويانا، نسولف وياه، نسوي كرسي اعتراف وياه، نطلع قست ويانا نص ساعة نسولف، ياكل البث أكل اللي جاوب. وبس يجاوب خلاص نروح على السؤال يعني شو اسمه الكلمة الثانية. حرف الأول ألف ألف، والأخير باء. نعم.